دونك هذا هو ليكزامبل الثالث. دونك هنا اشنو عندنا هنا C1 C2 C3 C4. الا حسبتو من هنا ولا الا حسبتو من هنا غادي تلقاو بلي لي دوبلييزون راه كاينين في نفس لومبلاسمون. دونك من هنا غتعطيكم 1 3 وإلا حسبتو من هاد الجهه هنا غتعطيكم 1 3. ولكن المشكل فين كاين في هاد لو سوبستيتيون، حيت حتى هو خاصو ياخد اصغر نيميروطاسيون. دونك اصغر وحده بالنسبه ليه من هنايا هي 2، غيكون في سي 2. ولكن الا حسبنا من هاد لو كوتي هذا غادي يكون في سي 3. دونك غادي ناخدو لي دوبلييزون من هنايا 1 3 والسوبستيتيون غادي يكون في سي 2. دونك هذا هو الاتجاه منين غادي نديرو لا نومونكلاتور. من هنا من هاد لو سي 1 هذا اللي هنا دونك غنبداو من سي 1 لهنايا لهاد سي 4 اللي كاين هنا. غنبداو تسميه من هنا لهنا. دونك اول حاجه كنبداو بها هو لو سوبستيتيون. درنا 2 تيري. علاش تيري؟ حيت هنا رقم وهنايا حرف. بروبيل. علاش بروبيل؟ هاد لو سوبستيتيون اللي عندنا هنا هو البروبان، وحيت هو سوبستيتيون بروبان فيه 3 ديال لي كربون، وحيت هو سوبستيتيون غنحيدو لي لا تيرمينيزون ان غادي نبدلوها ليه بإيل. إيل باردون. دونك غيولي سميتو بروبيل، يعني 2 تيري بروبيل بوت. علاش بوت؟ حيت عندنا 4 ديال لي كربون في لاشين برينسيپال. داكشي سميتو بوت. هادي راه تقدروا ديروها تقدروا ما ديروهاش، راه ماشي اوبليغاتوار. راه قلتها لكم في لي زيكزامبل اللي فاتوا هذيك الأ راه ماشي اوبليغاتوار. دونك 2 تيري بروبيل بوت تيري. علاش تيري؟ عندنا هنا حرف وهنا رقم. هاد الارقام هادو كيبينوا لينا لومبلاسمون ديال لا دوبلييزون، وبيناتهم كنديروا لا فيرغول. ما بيجوش الارقام لا فيرغول ما بين الرقم والحرف تيري. دونك 1,3 تيري دي ان. علاش دي؟ حيت عندنا جوج ديال لي دوبلييزون و ان، وهاد الاو غادي يبقى حيت ان جات في الاخر ديال السميه. داكشي علاش غادي يبقى. دونك ليكزامبل اللي عندنا هنايا هو ليكزامبل الاخر. دونك هذا سي ان الكان. علاش ان الكان؟ ما فيه لا دوبلييزون لا تريبلييزون. دونك سي ان الكان. ياك شنو هي؟ قلنا اطول غادي ناخدو اطول شين كربوني وغادي يكونوا فيها لي دوبلييزون. هنا ما كاينيش لي دوبلييزون حيت سي ان الكان. شنو عندنا لي سوبستيتيون. غادي ناخدو اطول شين كربوني واللي غادي يكونوا فيها لي سوبستيتيون، وهادوك لي سوبستيتيون خاص يكون عندهم اصغر نيميروطاسيون. دونك الا حسبنا من هنا هادوك لي سوبستيتيون غنلقاوهم في سي 2 وفي سي 4. وإلا حسبنا من الجهه الاخرى غادي نلقاوهم في سي 4 و في سي 5. دونك شكون هو اللي اصغر؟ غنديرو 2 زائد 4 غتعطينا 6 و 4 زائد 5 غتعطينا 9. شكون هي اللي صغيره فيهم وهي اللي صحيحه؟ هي هاد الاولى. دونك غادي نحسبوا نبداو التسميه من هنا. دونك اول واحد غادي نديرو هنا شنو عندنا؟ قالك الا تفكرتوا الريغل الرابعه شنو كتقول لنا؟ اون كا ديغاليتي هادوك لي سوبستيتيون غادي نرتبوهم على حساب لوردر الفابيتيك. دونك هنا هذا سي ان ميثيل وهذا سي ان بروبيل. بمن غادي غنبداو بالميثيل حيت كاينه ام ان او بي، يعني الام تابعها البي. دونك 2 تيري ميثيل تيري 4 l'emplacement ديال بروبيل تيري بروبيل. هبتان. هبت حيت عندنا لاشين برينسيپال فيها 7 ديال لي كربون ودرنا ليه هبتان حيت هذا سي ان الكان ما فيه لا دوبلييزون لا تريبلييزون. دونك 2 l'emplacement ديال الميثيل تيري ميثيل تيري حيت عندنا حرف
شفت عندنا هنايا حرف هنايا رقم. هذا الرقم هذا لو 4 كي ايدونتيفي لينا لومبلاسمون ديال بروبيل تيري بروبيل هبتان. علاش هبت؟ حيت عندنا لا شين برينسيپال فيها 7 ديال لي كربون، و ان حيت هاد الموليكول هادي كامله الكان. وغنقولها لكم مره اخرى، الكان ما كاين لا دوبليزون لا تريبليزون. المهم هاد لا فيديو هادي غادي تسالي هنايا، وكنحس باللي طولت عليكم فيها بزاف، ولكن راه حاولت ما امكن انني نشرح لكم كاع هادوك لي زيكزامبل اللي دوزت لكم دابا. كنتمنى انكم تفهموهم، وإلا ما فهمتوش شي حاجه قولوها لي في الكومونتير باش نعاود نشرحها لكم مره اخرى.